انا رسالة مش بتلعب سندال، وساعات الجد اللي بشوف كتير عيال، وقول اللي لو هموت هكتبها، ولما كنت يقولوا هات سندال، يقولوا هات سندال. انتوا مين من انت ما سمعتش عنكوا حرقانوا مني شاطر، انت كلكم مش شاغل بالي بيك وانا بس اشغلكوا، انتوا بالنسبة لي هوا بيطير زي السبب، ده انا عملة نادرة انا فارق عنكم دخان.